حين يقول ضابط مخابرات جزائري أن المغرب سيتفكك، يأتي الرد هذه المرة من جزائري آخر وبنبرة حادة جدا. لنشاهد ما قاله. سقسي كوكو على apparemment انت مهتم ب politique تاع المروك، c'est ça؟ مانيش مهتم بال politique تاع المروك خويا. لا، تفهم فيها شويه. Non، خاطيتني المروك خويا. المروك راهي دولة، راه هما يفهم هو او النظام المغربي هو يفهم la politique تاعو. يعجبني انا اصلا يعجبني هذاك كيفاه يخدم هذاك النظام هذاك في la politique تاعو، السياسة الخارجية كيفاه انايا نفهم فيه وهو فاهم. يعني بالعكس، انا كي نشوف الاخر حاجة واحدة اخرى. Justement، انا برك على الحكم الذاتي برك هذا اللي مدوه للصحراء الغربيه، est-ce que c'est تشوفوا حاجة positive ولا négative لل système marocain؟ انا pour moi peut-être نشوفو négatif، حاجة ماشي مليحة ليهم. خويا، négatif خويا، راح تدي امريكا من هنايا، راح تدي امريكا ويديوه الصهاينة. لا، est-ce que ما يكونش حكم ذاتي زعما للريف وسبته راه حكاك بعد، راح يكون حكم ذاتي للريف وراح يكون حكم ذاتي للسوس وراح حكم ذاتي للدكاله. Donc ولكن انت جزائري برك، والله ما تطلع لهم واحد. شوف، نقول لك واحد الحاجه، يديروا الحكم الذاتي تديها اسرائيل. شوف، يجيو الخليجيين يديوها. شوف، نقول لك واحد الحاجه، يجيو الاسرائيليين، امريكا تدي الصحراء هذيك، ولكن انت جزائري برك، والله ما تطلع لهم واحد. راني معاك، انا ما كيما يقولوا درك المغاربة ما تطلش انت جزائري على المحيط بهذيك نتاع طلع المحيط والاخر، الباقي كل السماح، مرحبا بالعالم كل السماح. Donc راحت لنا طريق ال Pacifique، هذا واش راك باش تقول؟ تروح هذيك هي، ما تكسرش راسك، كاينه تفوت فما كان الظروف، ما هذه هي الحاجة الوحيده. درك المغربي في راس، شوف، يفوت اي واحد مرحبا به، الا انت جزائري باش تفوت هذيك اللعبة اللي درتها 50 سنه، والله ما تفوتها. Donc c'est confirmé، راحت لنا داوها. طريق. شوف، c'est bon، من شوف، المملكة المغربية داتها اسرائيل وداتها امريكا وداتها فرنسا، داوها الكل. المهم انت جزائري برك ما تفوتش المحيط. Donc هذه ال résultat تاع 50 سنة تاع ال système هذاك. هذه هي. المهم انت الجزائري حلل كيما تحب، تطلع كيما تحب، المملكة الصهيونيه، المملكة المسلمه، المملكة المسيحيه، إيه، سميها كيما تحب، سميها اللي عجبتك. المهم انت جزائري برك، المحيط ما تشوفوش برك، هذا ماك. نيما دار المغربي يتلاعب بزاف parce que اللي يحكموا فيه على بالك شكون اللي موراك، هذاك اللي في la photo اللي موراك. Non. هذاك هما اللي الله يتيليكيديو الحبيب. شوف شوف شوف، نعطيك واحد الحاجه، ماشي قضية انت اللي يحكموا فيه راهم يهود ولا يحكموا فيه المستشار. يحكموا فيه مصلحتهم ليهم هما، ماشي مصلحة المغاربه، يحكموا فيهم المصلحة تاعهم. ماشي السياسه نتاعو تجري الى مصلحة المغرب، ما تجريش الى مصلحة شعوب اخرى. راك فاهم ولا لا؟ هو ما يهزش الاموال ويمد فيهم لدول اخرى، راك فاهم؟ اما الجزائر وزي النظامات هذو الرجعيه، موريتانيا وتونس وليبيا والجزائر، هذو نظامات رجعيه، انظمه تاع مافيا، انظمة يحشيروا بامور اخرى. النظام المغربي oui، حتى هو واش دار؟ دار مثلا هذيك تاع فلسطين، شكون اللي علم المغربي فلسطين؟ او النظام المغربي بعد نفسه بان، ولكن جات بحتميه باش ما تقدرش تخرج على القطيع، لانك تكون على بالك لو كان ينوض مثلا المغرب غير هو اللي كيما هكاك يتحدوا عليه. زيد هذو بكري، شوف، المغرب اتحدوا عليه باسم القومية العربية، المغرب اتحدوا عليه باسم الجمهوريات، المغرب اتحدوا عليه باسم الاشتراكيه، هو كان هذاك الوقت يتبع الراسماليه، المغرب اتحدوا عليه بزاف. يزيد ينفرد من هنا في واحد الامور، يزيدوا يقعروا اكثر هذاك الوقت، وعنده شكون يضربوا الشعب نتاعو بعد. او قال الحسن الثاني، قال لك انا المغاربة وجد 10 رصاصات، 9 les Marocains، واحدة للعدو الخارجي، مثل الجزائر، مثل اي دولة واحدة اخرى. هذيك عدو خارجي او ظاهر، هذا ظاهر. Parce que هما بناو الشعب تاعهم، طلعوا على مخدوعه. على بالك وانا على بالك. هو نظام pragmatique فوق اللازم. انا علاش انا مثلا نقولوا بزاف non، نظام pragmatique فوق اللازم. المغرب المشكل تاعو عنده امور صعيبة شوية داخل بلاده. صعيبه، يعني téléguidé par les juifs من الاخر الحبيب. يخرج واحد الامازيغ بالغلو هذاك نتاعهم، العلوي يحكموا فينا العلويين ويجوا من الحجاز، راك فاهم؟ ما فهمش واحد ولا يخرج من الملحد هذاك، اوه اماره المؤمنين، واش اماره المؤمنين؟ ماهوش فاهم واحد الحوايج. عندهم بزاف ايديولوجيات، وشحال من انقلاب صرا عندهم بكري. Mais درك هذا محمد السادس رزان، لانه كان بكري واحد التكتل كبير عليه. هو خاطئ والله، اسمع، والله خاطئ هو كوكو. نعطيك، شوف، non. محمد السادس والله ما راه محمد السادس هذا اللي تحكي عليه. والله ما على بالو كاع وين راه يدور، والله ماشي هو كاع اللي يحكم وماشي هو كاع اللي ينوي. شوف. والله. شوف العزيز خويا. Il a rien شوف. à voir هو، هذه شوف معروفة هذه. العزيز كاع خويا، شوف il est العزيز incapable. خويا، الملك محمد السادس او ما يهضرش بزاف، الانسان مريض ويخطب بكل تربيه. اذا كان تبون اللي في صحة كاملة وشنقريحه في صحة كاملة ويخرج يهضر على الزيت والبصل والعدس ويهضر على المايونيز واللي يكذب في les chiffres، السيد مريض، هو اللي normalement يغلط. السيد مريض، الملك محمد السادس مريض، normalement يغلط في les chiffres، يغلط في الاعداد، يغلط في التاريخ، يغلط في الجغرافيا، يغلط في خرق شويه، يدوخ شويه. السيد مريض، عنده واحد خمس كلمات ينطقهم ويروح. السيد انت اللي عندك واعي، حاكم الجزائر ولا قيس سعيد المختل عقليا هذاك اللي الاخر من كي يخطبوا تحس في مختل عقليا يتكلم معك، انسان مختل عقليا يتكلم معك. السلام عليكم. الزول، سلام، شالوم، مرحبا خويا. مادام انت كتقول انت باللي يهودي جزيري، donc الجزائر بلادك، واش دخل هذاك الاعلام وهذوك المجرمين مورا؟ هذو ليسوا بمجرمين خويا، هذو ناس يدافعوا عن البقاء نتاعهم. وراهم يقتلوا في الفلسطينيين. لا، ما يقتلوش في الفلسطينيين. ها شنو يديروا؟ الفلسطينيين اللي حاب يعيشوا مع اليهود يعيشوا بسلام وعايشين فما في طوبة وعايشين فما في عدة أماكن فما عادي normal، وخدامين بجنسية إسرائيلية ولباس عليهم وعندهم حقوق أحسن حتى من اليهود. الفلسطيني اللي حاب عايشين العبوديه. Non، واش عايش العبودية؟ Non. والله غير العبوديه. لا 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 لا، الفلسطيني هذاك اللي عايش بجواز اسرائيلي راه يروح لعدة دوله. انت جزائري، الجواز نتاعك السفر ما يدخلكش حتى لتندوف. الفلسطيني هذاك اللي عايش بجواز اسرائيلي راهو عنده يخلص بالشيكل وما يخلصش بالدينار الحقير. العبودية هو انك تعيش في دولة بتروليه غازية وانت حراق. العبودية هو انك تقول باللي انا قوة ضاربه وانا قارة وتعيش هزاق وفي الطوابير، هذه العبودية الكبيره. فهمت؟ اذا تتكلم عن العبودية الفلسطينية ماهوش عايش العبودية الاسرائيليه. بلا العرب بيناتهم هما عندهم عنصريه، اليهود تاع امريكان ولا تاع les Européens مستعلين على اليهود الاخرين، هذه ما تقدرش تنكرها. داروا الدولة نتاعهم، اليهود ناجحين partout، داروا الدولة تاعهم. حوس على الفشل نتاعك انت اللي راح تضرب اليهود، تضرب الفشل عند اليهود. اليهود والله انت ناجحين. كنا في اسرائيل ولا يهودي من الدرجة الثالثة ولا مع الاوروبيين والله. انا يشوفوني نكون يهودي من الدرجة العاشرة احسن من جزائري من الدرجة الثانيه، لانه الدرجة الاولى تاع النظام، الدرجه الثانية شياتين النظام اللي من بعد يلوحوهم في الحبس، والدرجة الثالثة كيما انت مسكين مقود عليه. انا نكون الدرجة العاشرة في اسرائيل ولا في الدرجة الثانية في الجزائر، فهمت؟ انا والله غير عايش خير منك، والله بمقود عليا. والله العزيز خويا، شوف، يكون خير. لعل تكون انت عايش خير منك، ولكن لو كانت تصرى لك اتحداك، لانه باش تعرف الدولة نتاعك ما هي قيمتها. يصرى لك مشكل في فرنسا، اذا تحركت السفارة نتاعك هبط لي السروال. اذا كنت عايش في المانيا، يصرى لك مشكل في المانيا، اذا تحركت السفارة نتاعك هبط لي السروال. هاي القيمة نتاع العبودية الحقيقيه. اما اسرائيل يعيش في le monde، لو كان يتوشى تتحرك السفارة ونتنياهو يتحرك كل شيء. اما انت مهما تعيش لاباس عليك، قادر تجيك ظروف وين طيح لك واحد الظلم ولا طيح لك ولو تكون ظالم، والسفاره نتاعك ما بالهاش بك والقنصليه نتاعك ما على بالهاش. هاي العبودية الزين خويا، هاي قيمة الدولة نتاعك. اذا حبيت تعرفها عرفها في الخارج، ما تعرفهاش في الداخل برك. الداخل حقراتك والخارج حقراتك، عيش كي الكلب مهما عندك الدراهم. غدوه تصرى لك فكره، السفارة نتاعك ما تتكلمش عليك، كي الكلب. اما اسرائيل اتحداك توشي اسرائيلي هنا، يجي اسرائيلي لفرنسا ولا هولندا، توشي غدوه السفارة الاسرائيلية والحكومة الاسرائيلية تتكلم عليه، شفت ولا لا؟ وتتكلم لك نقول لك واش حتى على الفلسطيني اللي عنده جواز سفر اسرائيلي المسلم. وراحت العبوديه. شوف نفهمك حاجه، شوف والله العظيم تعي تضرب في الشيتان اليهود، والله ما معمرين راسهم بيك، والله حتى والله غير تكسر راسك باطل، لا والله ما. وانت عيط تضرب في الشيتة الفلسطيني، تضرب له في الشيتة هكاك، قال لها دوري دارت، جا قال لك اختك دوري دارت. عيط تضرب في الشيتة الفلسطيني الحية، قال لك تحيا مصر وتحيا امريكا وتحيا الاخر وما شكرش. انت اللي قوة تضرب في الشيتة اسرائيل، هذه راهي قوة ما تسناش في كوكو انه باش ندعمها. انت قوة الفلسطيني على الاخر، هو عايش في دبي وعايش منا وحكمت بنت بلاد كي. فيها، ومن بعد كي جابها لك وهي مرت راجل وزاد جابها لك، زاد قال لها دوري دارت، وزاد ال bébé هزو يطحن الفلسطيني. هل جاك الاسرائيلي اللي قال لها دوري دارت يا قواد الفلسطيني؟ هل قال لك الحية هذاك شكر الجزائر انه الجزائر تهضر عليا وتهضر عليا؟ انت اللي قواد ولد بلادي للاسف الشديد، قواد ما شكروكش، قواد دوري دارات. اما واش الاسرائيلي اللي قال لها دوري دارت؟ الزين خويا، حبيب خويا. الفلسطيني مظلوم، احنا رانا مع الحق. كون جاو الصهاينة مظلومين والله لو وقفنا معاهم. مع الحق. مع الحق نوقفوا حنايا. وكوسوفو حق ولا باطل؟ كوسوفو حق ولا باطل؟ راهم ظالمين، راهم ظالمين. كوسوفو ظالمين السربة، كوسوفو ظالمين السربة. شكون؟ كوسوفو ظالمين السربة. كوسوفو ماشي ظالمين السرب. وعلاش الجزائر معاك السرب ضد كوسوفو؟ parce que هما دمروا. هبطنا على الراس نتاع باباك يا منافق يا عمي، تهضر يا جزائري يا حقير. كوكو شيات، كوكو تعرف تشيت كي كاد. انا مرا وحشمت في بلاصتك. انا بنت بلادي. انا مرا وحشمت في بلاصتك. الشيته اللي قعدت تعطي فيها لذاك الراجل هذاك، غير راجل في التيك توك، وقعدت تشيت له، تعرفي واحد وقعدت تهضر بحماس وتهضر في الجزائر وتهضر في المروك وتهضر في كل شيء. حي انا حشمت في بلاصتك يا كوكو، توريه في النجمة وتقول له نرقد حدا النجمه. الجزائري يهودي هذاك. شيات والله ده شيات يا كوكو. كوكو والله العظيم لا راك تايه، هذا غير واحد في التيك توك قاعد دير له كيما يقول واحد هكا كاع اكثر من المقدم كي يعطيهم الصفعه، وليت دير له اكثر. كوكو انت دروك. بنت بلادي، انت على بالك درك مثلا لو كان تقارني مثلا الشيخ كوكو مع الاستاذ بونيف ولقاك انت تشيتي بونيف، يعني normal. هما ما شيتش، هو هما ما قالش هذا الكلام اللي قلته. كيف ما شيتش؟ هو شيت المصريين. نعطيك واحد الحاجه، شوفي نعطيك، انا امراة معجبه ببونيف، نعفها بكل صراحه. هو فكرة موسخ، وجهه موسخ يلصق. انا كيما انت، شوفي ما نكذبش عليك، قادرين الرجال كل رانا خفاف، فينا الخفة هذيك في النساء شويه، قادر امراة هكا نميلوك شويه، اما اللي معجبه ببونيف نعفوها automatiquement تعفها، لانه بونيف والله ما شيت لهم. اسمعي، لانه بونيف اللي تعشقي فيه انتيا، بونيف اللي تعشقي فيه انتيا وتقولي الدكتور بونيف وتظلي معاه يا سي ناديه اللي دايرة نوميديا. بونيف انا كي نشوف امراة تبغي بونيف ولا تحترم بونيف، صدقيني، ولا القدوة تاعها بونيف، انا بونيف لو كنت امراة مستعد نضاجع حيوان ما نضاجعش بونيف. لو كنت امراة وضيعوا خنزير، حمار، حصان، كلب، قط، دجاجه بالحزقه، ديك يحزق عليا وما نبوش بونيف ولا نحط بونيف ولا يعجبني بونيف. فكريا مسخ الاعراض فقط، خلقيا يفهم فيه نسخ، قادر تلقى واحد باشع ولكن فيه نظافة، شوشع شوشع، انسان خلقيا ما نعيبوش عليه، ولكن تشوف في شوشع نظيف، تشوف في شوشع انسان نظيف. بونيف يلصق، بونيف ما عندوش حاجة في وجهه ولا في جسده ولا في مخه تصلح يعجب به الناس. بونيف وتهضري انت لا ولد بلادي يهودي جزائري كان طلع معايا غير قسنطيني عايش classe في la France، تقارنيه بونيف القدوة نتاعك انت. لذلك النساء ساعتكم كي تعجبوا بواحد الناس طيح قيمتكم. انا كيما انت كنحطك بلي انسانه مستحيل يفضوا الدنيا هذه من الناس، ما نقدرش تكوني مرتي ولا ما تقدرش تكوني حتى صاحبتي ولا ما تقدرش تكوني حتى الجنس بعيد، ما نقبلكش والله، ما نقدر لك، ما نقبلكش. لانك انت عجبك بونيف. تخيل انا غوتشي عجبني بونيف، اقسم ما نقدر تكون مرتي. نعفها، نحس لانه هي تقول لي عجبني بونيف، نحس بلي بونيف رقد، نتخيل بلي بونيف رقد معاها، يجيني القيا، يجيني شغل خماج. هذا اعجاب برك، هذا تقول لي هذا اعجاب. مثلا بونيف انا عجبني استاذ، تقول عليه استاذ برك. اش بيك؟ ما تقدريش وحده بالذات انت باش تهضري لي على كيما هكا. تفضل خويا خالد، تفضل. الو. oui. نحن هذوك النواظر نشوفوا عينيك يا بليغو. بليغو، نحن نواظر نشوفوا هذوك العينين الشابين هذوك. تفضل ولد بلادي حبيبي، مرحبا. البليغو راه ربي يحشرك معاهم ان شاء الله. ان شاء الله. الله ربي يحشرك معاهم ان شاء الله. Here's your address.